امتى بنرمي الفعل في آخر الجملة في اللغة الألمانية؟ تعالى أقول لكم بطريقة سهلة ومبسطة. أول حاجة لما نلاقي مدعى الفيربن ودول بيحتاجوا فعل تاني بيترمى في آخر الجملة في الانفينيتيف، واللي هما wollen, können, dürfen, sollen, mögen, möchten وmüssen. تاني حاجة لو لقينا الروابط اللي بتعمل Nebensatz فديت بتحتاج فعل في آخر الجملة، زي مثلا weil, das, wenn, ob, obwohl, während, damit وفي غيرهم كتير. Ich bleibe zu Hause, weil ich müde bin. Ich bleibe zu Hause, weil ich müde bin. تالت حاجة لما تقابلنا relative Satz الجملة اللي بمعنى اللي، وساعتها بنرمي الفعل في آخر الجملة. Das ist der Mann, der in Berlin wohnt. Das ist der Mann, der in Berlin wohnt. بس كده، انتظروا الجزء التاني. تشيس!